هل سألت نفسك يوما لماذا لا تستطيع الطائرات التحليق فوق الكعبة المشرفة؟ ليس ذلك فقط، بل الطيور أيضا، وعلى الرغم من وجودها على جوانب الحرم المكي. ولعل السر يكمن هنا في أن الكعبة المشرفة هي مركز الكرة الأرضية. قامت الملائكة بوضع أساسات البناء للكعبة المشرفة، وكان سيدنا آدم عليه السلام أول من حج إليها. وتقع الكعبة في منتصف الكرة الأرضية، وهو المكان الوحيد الذي لا يوجد به أي ميلان أو انحراف، لأنه يعتبر تلك النقطة أو العلامة التي تقوم باستقبال أشعة الشمس، وبالأخص تحديدا عند المكان الذي يوجد به الحجر الأسود. كما إن الكعبة المشرفة هي قبلة المسلمين، ومن حكم الله سبحانه وتعالى في الصلاة سجود المسلمين، والسجود هو إزالة وتفريغا للشحنات الكهربائية الموجودة في أجسامنا إلى الأرض عند السجود باتجاه القبلة المشرفة. ولو سجدنا باتجاه معاكس لا يحدث أي تفريغ لأي شحنة من الشحنات الكهربائية. والسر في ذلك أن مكة المكرمة تعتبر هي مركز الجاذبية الأرضية التي تقوم بجذب الشحنات المغناطيسية لهذا المكان. ونشير إلى أن الكعبة الشريفة هي مركز الكرة الأرضية ومركز الجاذبية الأرضية، لذلك يعتبر المجال الجوي فوق الكعبة خصوصا منطقة فراغ في طبقات الهواء التي تعلو الكعبة. فهذا الأمر يجعل من غير الممكن أو استحالة تحليق الطائرات فوق الكعبة، لأنها مركز جذب مغناطيسي لا تقوى الطائرات على دخول مكة المكرمة. وتعتبر الكعبة المشرفة هي بيت الله تعالى الحرام، حيث تكفل الله تعالى بحماية بيته الحرام في الأرض. والجدير بالذكر أن الكعبة المشرفة هي نور الأرض، حيث يخرج نور من الكعبة، ويعتبر الفضاء الخارجي عابرا للسماء. ويقال إن هذا النور يصل ويلتقي عند بيت الله المعمور في السماء، أي يتعامد البيت المعمور في السماء مع بيت الله الحرام في الأرض. لذلك يمنع الطيران فوق الكعبة، حيث تم إثبات ذلك علميا بأن الطائرات يستحيل أن ترتفع فوق الكعبة بسبب الجذب المغناطيسي. ولعل السبب الآخر لذلك هو قدسية المكان، فتعتبر الكعبة المشرفة مكانا للزيارة، يشعر المرء فيها بالسكينة والراحة والطمأنينة أثناء وجوده وطوافه حول الكعبة. فيجب ألا ينشغل الذي يطوف إلا بالتقرب لله تعالى واستشعار عظمة المكان الذي هو فيه، ولا ينشغل بصوت الطائرات التي تحلق فوق الكعبة، حيث كل العباد مشغولة بعبادة الله تعالى. فهو مكان آمن لا يوجد فيه إزعاج ولا ضوضاء تقلق راحة المسلم. فسبحان الله، لأن من يدخل الكعبة يشعر بطمأنينة وراحة لا مثيل لها. ومن قدرة الله تعالى أيضا أن الطيور وخصوصا الحمام لا يطير فوق الكعبة مباشرة، حيث إنها إذا حلقت فوق الكعبة المشرفة لتدنست الكعبة من روث تلك الطيور، ولاستوطنت الكعبة بأعشاشها، ولانشغل المسلمون بمراقبة الطيور لا بالانشغال بالعبادة وذكر الله تعالى. لذلك نرى الطيور من الحمام والعصافير تطوف حول الحرم المكي وعلى جوانب الكعبة، حيث لا يسقط شيء منها يؤثر على طهارة صحن الكعبة المشرفة. وتعتبر الكعبة المشرفة ذلك المكان الذي نقوم فيه بالتقرب من الله سبحانه وتعالى، ولا بد وأن يكون طاهرا، وهو رمز لجميع المسلمين وللدين الإسلامي، وهو أعظم ما تم بناؤه على كوكب الأرض، وبكل فخر هو بيت الله الحرام.